إذا تحب تبدأ تتداول في البورصة وتربح منها فلوس، لازمك تلقى un intermédiaire en bourse، وسيط بورصة، واسمه على جسمه، باش يلعب دور الوسيط بينك وبين البورصة، يعني ياخذ les ordres نتاعك تاع البيعان والشريان نتاع الاسهم ويعديهم للبورصه. وباش تبيع وتشري، l'intermédiaire en bourse باش يحط على ذمتك application mobile و site internet، يعني من ال portable نتاعك والا من ال PC تنجم تبيع وتشري اي سهم وفي اي وقت ما غير ما تستحق باش تمشي للبورصه. وكي باش تجي تلوج على intermédiaire en bourse باش تلقى اللي فما برشا. كيفاش تختار بيناتهم؟ اول واهم حاجة لازم يكون عندهم application mobile و site internet صحاح و fiables. ثاني حاجه، les frais نتاعهم لازم يكونوا منخفضين، و les frais يتقسموا لزوز: les frais de tenue de compte، يعني قداش ياخذوا عليك في العام على الحساب نتاعك، و les frais des transactions، يعني كل ما تشري من البورصة قداش النسبة اللي ياخذوها عليك. ما غير ما نقول لكم اللي كل ما النسبة تكون طايحة كل ما يكون خير. donc كلم كل واحد منهم بالتليفون واسالوا على les frais de tenue de compte و les frais des transactions، ومن بعد اختار اللي يعطيك اقل تكلفه. باش تحل compte عند intermédiaire en bourse حاجة سهلة وبسيطه، اما الصعيب كيفاش تبدا تتداول في البورصة وكيفاش تختار الاسهم نتاعك. هذاك علاش ما يلزمكش تتسرع باش ما تخسرش فلوسك. كان تحبوا تعرفوا كيفاش تنجموا قادرين تختاروا الاسهم نتاعكم، قولوا لي في les commentaires ونجاوبكم عليهم في فيديو المرة الجاية.